تعرف يقرب لي. حتى أنا يقرب لي. لا، يقرب لي أنا أكثر. أكثر واحد يقرب له هو أنا. مصرف الزيتونة يقرب للتوانسة الكل ويفتح زوز فروع جديدة في جربة حومة السوق وفي الحريرية تونس، وعلى قريب في جابس، بنزرت، الشرقية 2 وشارع الحرية تونس. مصرف الزيتونة، قيم تجمعنا.